احنا هنبتدي مع عمر مرحلة جديدة اسمها سالفج تريتمنت. دي جرعات كيماوي مكثفة هتجهزه لعملية زرع النخاع. الحل الوحيد للموضوع بتاعكم هو التبرع من غير الأقارب، وده مش هتلاقوه غير في أوروبا وأمريكا، لأن هما دول اللي عندهم بنوك نخاع. صفر. شكرا دكتور. العفو، ربنا معاكم. فاكر في ايه يا مروان؟ انا عارفه ان مصاريف السفر عاليه قوي، بس احنا هنقدر نتصرف، صح؟ ان شاء الله. ايوه قولي، يعني انت ناوي تعمل ايه؟ هتصرف يا ليلى، هتصرف. حتى لو عملت كل اللي حيلتي عشان اصفر هعمل كده. نخش له. عمريكو. عمر. عمر ماله هو عامل كده ليه؟ ده غالبا اثر جانبي من الدواء، بس ما تقلقيش، دي اعراض مؤقته مش اكتر. شويه كده وهيبقى احسن ان شاء الله. طب معلش ممكن تكلمنا الدكتور بس نطمن؟ حاضر. عمر. انا عمري ما شفته كده. اهدي يا ليلى، اهدي اهدي يا ليلى.